السلام عليكم البنات، كدايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ كدايرين نتوما؟ اموركم كلها مزيانه؟ كنتمنى البنات هذا الفيديو يعجبكم. كنتمنى تدخلوا عندي لاشين ديالي وديروا ليا جيم وبارطاجيو نتوما وصحاباتكم وديروا لنا التعليق ديالكم. المهم البنات، انا هاد النهاريات بغيت نوجد واحد الغديوه وبغيت نشارككم معايا، وغادي تدوزوا تشوفوا معايا الغديوه كيفاش توجدتها وكيفاش درتها وكيفاش الطريقه والمقادير. المهم كاين شي حوايج صورتهم، شي حوايج من بعد ان شاء الله الا بغيتو نوريكم. راه غادي بغيتو نوريكم، قولوها لي ديروها لي تحت في التعليقات وغندير لكم ان شاء الله الفيديو ديال هاد مثلا هاد الاكله هادي. راه كتجي واعره، فيها غير الرز والكفته والقزبر المعدنوس والرقامه، كتجي رائعه مذاق. زعما الا درتوها غتحماقوا عليها، غتعجبكم. المهم البنات، دابا غادي نبدا ان شاء الله نحطو، نتوما غتشوفوا الشكل النهائي ان شاء الله معايا، وغدوزو بعدا اولا تشوفوا معايا المقادير والطريقه ديال هاد اللحم اللي درت طيبت. البنات انا جرت معاكم باش يمكن لينا نديرو، تشوفوا الطريقه وتشوفوا المقادير باش خدمنا داك الوجبه اللي شفتوا معايا. المهم البنات، انا المقادير اللي عندي البنات، عندي هنا 2 بصلات كبارين، عندي قزبر معدنوس، عندي اللب ديال الحامض، هانتوما البنات اللب الحامض، عندي 2 ديال الدويمات ديال الزعفران. الا عندك الزعفران الحار حتى هو تخدمي به من الاحسن، ولكن انا اكتفيت بهذا، هذا كيجي مزيان. عندي 4 الفصوص ديال الثومه، معلقه كبيره ديال السمن، عندي كاس ديال الماء، كاس نص ديال زيت الزيتون، نص زيت نباتي، عندي هنا 2 معالق صغار ديال بابريكا، عندي معلقه هنايا ديال السكينجبير، عندي واحد معلقه ما عامرش بزاف ممسوحه ديال الزعفران، عندي هنا معلقه هي نفس الطريقه ممسوحه هي ديال الخرقوم البلدي، عندي معلقه كبيره ديال الكمون. هادو هما المقادير البنات اللي عندي باش يمكن لي نخدموا ديك الوجبه اللي شفتوا. هادو هما المقادير البنات. دابا غادي نديرو كلشي في هذا الاناء، انا غادي تشوفوا معايا المراحل وغتتابعوا معايا هذا النهار اشنو غادي نخدم. المهم انا واحد شويه وانا معاكم. البنات دابا غادي نبداو على بركه الله. دابا البنات عندي الثومه قسمتها، حكيت نص، كانوا عندي 4 الحبات، 2 حبات خليتهم هنا، 2 حبات حطيتهم هنايا ياك. غادي ندير شويه ديال القزبر المعدنوس، نص ديالو، بسم الله، نكتفيو غير بهذا النص. اللب ديال الحامض حتى هو نفس الطريقه، غنديرو غير النص، والنص غادي نخليوه من بعد ونرجعوا ليه. دويمه البنه حتى هي غندير غير وحده غادي نخليها، وغادي ندير نص ديال السمن حتى هو، وهنا غادي ندير نجيب واحد المعلقه شويه تكون ناشفه، عندي نص ديال البابريكا، نص ديال الكمون، عندي نص ديال الخرقوم البلدي، سكينجبير، نص ديال السكينجبير، البصل حتى هو نص صغير، ماشي بزاف، وغادي ندير شويه ديال الماء صافي البنات. وغادي نبدا نخدمو بهالطريقه هذه بحال هكا. غنبزو هاد الخليط هو اللي غادي نديرو في اللحم ديالنا. الثومه ندير واحد شويه د الماء صافي. البنات هاد الطريقه هادي راه تنديروها من زمان، هي باش كنصاوبو هاد الطلعه، الا بغيتي تصاوبي الطلعه ولا بغيتي تصاوبي مثلا الكتف. هادو هما الخليط اللي تندير البنات. شفتوا كيفاش جا؟ غيجي بحال هكا. هذا باش
دابا غادي ندير شويه ديال الزيت. البنات الزيت راه دايره نص ديال زيت الزيتون، نص نباتيه، ضروري ديروا منها. تقدري ديري غير زيت الزيتون بوحدها، انما باش ديري الزيت النباتي بوحدها حتى ما كطلعش مزيانه. ديروا غير النص ولا ديروا الزيت كلها زيت الزيتون. دابا البنات بعد ما تخلطنا هاد الخليط هذا كتشوفوا كيفاش جا. دابا البنات غناخذوا هاد اللحم ديالنا وغادي نحاولوا نمجزوه مزيان بحال هكا بالطريقه، وغادي نمشيو معاه كله بحال هكا، وغادي نخليوه مرقد واحد ساعتين ولا 3 سوايع باش قد ما شرب قد ما كيجي مزيان البنات. كيجي صدقوني البنات راه كيجي رائع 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 بزاف. هذا هانتوما شفتوا الشكل وشفتوا المنظر. المهم البنات غادي نمشي معاه حتى الاخر وغادي من بعد ونرجع معكم. البنات بعد ما رقدت اللحم ديالي نتوما كتشوفوا البنات، نتوما غنرقدوا. ودابا غادي نخليوها البنات واحد تقريبا 3 سوايع او ساعتين ونص. المهم خاصو يترقد او ليله كامله تيجي رائع. الا خليتو حتى ليله كامله خاصو يشرب مزيان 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 باش يجينا مزيان ويجينا ملذذ ويجينا. حيت البنات الملحه رانا ما درتهاش تنصيب بحال كندير الملحه، هو في ما كنديرش الملحه. المهم هذه هي الطريقه البنات. دابا غادي نخليه يترقد ومن بعد غادي نرجع يترقد. المهم البصله اللي عندي جوج بصلات قررتهم ودرتهم هنايا ياك. غادي نزيدوا هذا الكاس ديال الزيت البنات اللي دويت لكم عليه، فيه زيت الزيتون الزيت النباتيه، وغادي نخليوها غادي نخليوها تقلى شويه باش تنزل. غادي نزيدوا شويه ديال الملحه. سمحوا لي البنات حيت عندنا السمن، انا ما درتش الملحه قبيله في اللحم حيت عندنا السمن مالح والحامض. ندير غير شويه صافي. شنو غادي ندير وغادي نخليوها حتى تنزل. البنات بعد ما نزلت لنا البصله ديالنا دابا شنو غادي نديرو؟ غادي ندير هاد الكاس ديال الماء اللي ساعه قبيله اللي نقصت غادي نديرو، وغادي ندير هاد الدويمه تاع البنه. الدويمه هادي ديال الزعفران، الا عندك الزعفران حو ديروه حتى هو مزيان. ونخليو يتحركوا شويه هكا. دابا شنو غادي ندير البنات؟ غادي ندير القزبر المعدنوس، غادي ندير الثومه، غادي ندير السمن، غندير هاد اللب ديال الحامض اللي شيطت قبيله، وغندير هاد القامه البنات اللي بقات لي قبيله غنديرها. صافي البنات وغادي نحرك شويه نخليه يتحرك هادشي مزيان، ندمجوا العناصر كلهم يدخلوا في هاد القامه هادي، يدخلوا في البصله. هانتوما البنات الطريقه مفهومه. ونحاول نزيد واحد شويه الماء وغادي نخليه يطلق شويه الماء، تقريبا
تقريبا واحد الكاس الماء. البنات بعد ما غلا ليا داك البصله وداك القناه اللي كنت شفتو قبيله، هانتوما البنات دابا غادي نروي دابا. عارفين يطيب اللحم ديالنا. بعد ما غلا لينا البنات داك الماء اللي درت، دابا غادي نشد داك اللحم ديالي اللي فقدت. هانتوما البنات بسم الله، غادي نحطو كله وغادي نخليه يطيب واحد ساعه. المكانه البنات عاد نشوف واش طاب ولا ما طابش. الا طاب صافي غنطفي عليه، ما طابش غنخليه. المهم ساعه المكانه، تخليو ساعه المكانه تقريبا. جربوني وصدقوني البنات، جربوني جربوها البنات، كيجي رائع رائع رائع. البنات بعد ما درنا اللحم ديالنا كيطيب، غادي نديرو نديرو هاد الكارت ديال الطبخ. ضروري نديروه من الفوق باش كيشد لنا الطياب بحال هكا. صافي غادي نخليه، غنسدو عليه ونخليه يطيب ساعه المكانه البنات، ومن بعد نرجعوا له. صافي يلا نشويو انا معاكم. هانتوما كتشوفوا طفيت عليه حساب باش يمكن لي نزيد داك اللحم. غادي نجيب معلقه. فين غنحطو البنات؟ غنحطو فوق هادي باش ندهنو. غادي ندهنو بالزبده وغادي نحطو في الفران. هانتوما البنات خصو حتى يبرد، حاولوا تخليوه حتى يبرد. هو طبيعي ولا كي الزبده. هانتوما شوفوا البنات، سخون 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 سخون. المهم غادي البنات غادي نحطو كله هنايا في هاد اللاطه ديالي، وغندهنو بالزبده، وغادي نحطو في الفران يتحمر شويه غير بالزبده. البنات دهنو غير بالزبده. وهاد المريقه البنات غادي نخليها، غادي نشعل عليها وغادي نخليها حتى توقف. البنات دابا شعلت الطنجره، خليتها توقف شويه توكح. دابا غنشد البنات هاد الزبده هادي وغادي نمشي معاه كله ندوزلو الزبيده كله الطرف هادو ندهن لهم الزبيده كله. ضروري ديروا شويه الزبده دهنوها، غتمشيو معاه كله بالطريقه هذه. صافي وغادي نديرو في الفران، ومن غادي يتحمر ان شاء الله غادي نوريكم الشكل النهائي ان شاء الله. البنات انا كملت الشكل النهائي ديال هاد الاكله ديالنا اللي درنا. نتوما كتشوفوا كيفاش جات رائعه. شفتوا اللحم كي جا محمر وجا ما نقولكمش كيفاش جا، حتى المذاق ديالو واعر يا البنات. جربوه وغادي تعجبكم هاد الطريقه، غادي تعجبكم كي قالت اختي، غادي تعجبكم والله. الا كتجي مزيانه وكتجي غير جربوها. وكنتمنى البنات تدخلوا عندي لاشين ديالي وديروا لي جيم. المهم مرحبا بكم، وسمحوا لي الا كانت شي وحده كتوحم ولا شي وحده. هانتوما البنات كيفاش كتبان. يلا البنات غنخليكم هاد الساعه بسلامه وتهلاو في راسكم.